كل سوري وكل عربي تهجر. مالي مميز بالوجع ولا مميز بأي شيء، الفرق الوحيد اني عم بحكي بوجعهم، او صار صوتي بيوصل لأحكي بوجعهم. وفاة أخي عمر وتراكم أحداث أدت إنه أنا بدي وقف على المايك وأعبر. بمثل وجع كل حدا عانى من نفس الوجع بغض النظر عن الهوية والجنسية والقصة. العنصرية، التمييز طلع بالاسم، لأنه كنت مميز بجنسيتي بين كتير جنسيات وهويات، فينادوا لي الشامي.